السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مقطع جديد من قناة SG. أبل عندها مؤتمر يوم الاثنين القادم 3 يونيو إن شاء الله. إيش آخر الشائعات بخصوص المؤتمر وإيش اللي راح يطلع فيه؟ تابع معي. أهم الأشياء اللي متوقع تعلن عنها أبل هو الجيل الجديد من أنظمة التشغيل للآيفونات والآيبادات الآيوس 13 الآيوس 13 اللي راح يكون فيه له العديد من التحديثات والمميزات الجديدة، من ضمنها نظام الرؤية الليلي. الدارك مود أو وضعية الرؤية الليلية هو من الأشياء اللي كثير من مستخدمي الآيفون والآيباد كانوا يتمنون أنه أبل تعلن عنها. بالفعل في شائعات كثيرة تقول أنه الدارك مود راح يجي في الآيوس 13، وزي ما أنتم شايفين هذه بعض الصور اللي تسربت عن كيف راح يكون شكل وضعية الرؤية الليلية. طبعا بالنسبة لللوك سكرين أو شاشة القفل اللي راح يتغير أنه الإشعارات راح تصير بلون أغمق، بينما الخلفية نفسها ما راح تتغير. إذا تبغاها تكون داكنة أكثر ممكن تغير صورة الخلفية إلى صورة داكنة أكثر. برضو من الأشياء اللي كان يطالب بها الكثير من مستخدمي الآيفون هو تعديل شكل مستوى الصوت. لما ترفع الصوت أو ترخي الصوت يجي المربع هذا اللي ياخذ جزء كبير من الشاشة بشكل مزعج، خصوصا لما تكون تتفرج على فيديو. في عدة أشكال متوقع أنها تغير هذا التصميم، سواء نفس نظام الانستغرام أنه يكون في أعلى الشاشة أو يكون في أسفل الشاشة. أيضا راح يصير تحديث للعديد من التطبيقات، من ضمنها تطبيق الرسائل اللي راح يستنسخوا فيه له ميزة موجودة في الواتساب اللي هي صورة العرض والاسم المستعار. راح تقدر تسوي صورة عرض خاصة فيك واسم مستعار أيضا، وتقدر تختار مين اللي يقدر يشوف الصورة والاسم. أيضا تطبيق الإيميل راح يجي له تحديث راح يخليه شبيه نوعا ما بتطبيق الجيميل، بحيث أنه الإيميلات القادمة لك راح تقسم تلقائيا إلى إعلانات، مشتريات أو سفريات. راح لما يجيك إيميل مثلا من بوكينج أو من إكسبيديا راح يتعرف التطبيق على أنه هذا الإيميل خاص بالسفر وراح يوديه على قسم السفر، أو إذا جاك إيميل إعلاني راح يتعرف عليه تلقائيا ويوديه لقسم الإعلانات. أيضا تطبيق الخرائط اللي صراحة متأخر بشكل كبير عن تطبيق خرائط جوجل برغم التحديثات الأخيرة اللي أبل قاعد تحدثها للتطبيق. متوقع أنه راح تجيله ميزة راح تسهل تحديد الأماكن اللي المفضلة والأماكن اللي تزورها كثير، وتحديد مكان المنزل ومكان العمل، وسهولة التنقل في قائمة الأماكن المفضلة. أيضا تطبيق Find My iPhone متوقع أنه يندمج مع تطبيق Find My Friends في تطبيق واحد راح يكون اسمه Find My، وراح يصير فيه له تحسينات لتتبع الأجهزة إذا ما كانت متصلة بشبكة إنترنت. أيضا تطبيق ريمايندرز أحد أسوأ تطبيقات أبل في وجهة نظري، راح يجي له تحديث يسهل من عملية إضافة المهام وإنشاء القوائم في التطبيق. أغلب تطبيقات أبل أعتقد أنه جودتها متدنية، لكن تطبيق ريمايندرز بالذات أحد أسوأ التطبيقات في وجهة نظري، ومن أوائل التطبيقات اللي أحذفها إذا اشتريت آيفون جديد. تطبيق بوكس أيضا تطبيق الكتب راح يكون فيه له عدة تحديثات، منها أنه راح يكون فيه ميزة جديدة تحسن تتبع المكان اللي وصلت له في الكتاب. أيضا تطبيق هيلث تطبيق الصحة راح يحصل على تحديثات، من ضمنها قسم جديد اسمه الصحة السمعية اللي راح تقدر فيه تقيس مستوى الصوت أثناء سماعك للموسيقى أو الفيديوهات وانت لابس السماعة، وهل هذا المستوى مناسب لصحة إذنك ولا لا. أيضا خاصية سكرين تايم، الخاصية اللي تتيح للآباء يتحكموا في جوال أبنائهم والوقت اللي يقضوه في تطبيقات معينة. راح يحصل على ميزة جديدة تمكن الآباء من تحديد وقت معين يسمح فيه للأبناء بمكالمة أشخاص معينين أو عدم مكالمة أي أحد، بمعنى أنه ممكن مثلا الأب أو الأم يحطوا قيد في جوال الابن أنه ما يكلم أي أحد من الساعة مثلا 10 مساء إلى 7 صباحا إلا والده أو والدته. أيضا متصفح سفاري راح يحصل على بعض التحديثات وميزة جديدة لمستخدمين الأيباد، اللي هي لما تدخل على موقع يحتاج نسخة سطح المكتب راح يتحمل نسخة سطح المكتب تلقائيا على الأيباد بدون ما أنت تعدلها يدويا. وللأيباد أيضا في ميزة متوقع اللي هي أنك تقدر تفتح أكثر من نافذة لنفس التطبيق في وقت واحد، بمعنى أنه ممكن تفتح تويتر مرتين في نفس النافذة، أو تفتح متصفح سفاري أو جوجل كروم مرتين في نفس الشاشة، بحيث يكون في نافذتين كل النافذتين تفتح نفس التطبيق. آخر التحديثات اللي تخص الآيوس 13 هو إمكانية الإعلان
عن ايموجيز جديدة. غالبا الايموجيز ما راح تنزل الا اخر 2019. وابرز الايموجيز المتوقع الاعلان عنها هو الشكل اللي انتم شايفينه في الشاشة، شكل الفلافل او الطعمية. طبعا للأسف أصحاب الآيفون 5S، الآيفون 6، الآيفون 6 بلس، وأول نسخة من الآيباد إير والآيباد ميني 2 ما راح تدعم الآيوس 13، فأصحاب هذه الأجهزة ما راح يستمتعوا بهذه المميزات الجديدة. أيضا الآيفون SE حتى الآن مو باين إذا كان راح يدعم الآيوس 13 ولا لا. الآيفون SE يستخدم ال A9 شيب نفس الموجودة في الآيفون 6S وفي الجيل الخامس من الآيباد اللي راح تدعم الآيوس 13، فحتى الآن مش باين إذا كان الآيفون SE راح يدعم الآيوس 13 ولا لا. طبعا الإعلان عن الآيوس 13 راح يكون الاثنين القادم في المؤتمر، ولكن وصول النظام لجوالات المستخدمين ما راح يكون إلا في فول 2019، يعني حول سبتمبر أو أكتوبر من هذه السنة. أيضا متوقع أنه يتم الإعلان عن جيل جديد لأنظمة تشغيل الماك. أول شيء بهذا الخصوص هو مشروع تشتغل عليه أبل اسمه مازبان. الهدف من هذا المشروع هو أن المطورين بحلول 2021 يصيروا يقدروا ينشئوا تطبيق واحد يشتغل على الآيفون وعلى الآيباد وعلى الماك. في 2019 الهدف أنه تطبيقات الآيباد تشتغل على الماك، وفي 2020 الهدف أنه تطبيقات الآيفون تشتغل على الماك، و2021 راح يقدروا المطورين أنهم يسووا تطبيق واحد يشتغل على الأجهزة هذه كلها، بحيث أنه ممكن باللمس أو بالماوس. المشروع هذا مفيد للمستخدمين وللمطورين. مفيد للمطورين لأنه يختصر عليهم الوقت بحيث أنهم يسووا تطبيق واحد يشتغل على جميع المنصات، ومفيد أيضا للمستخدمين لأنه راح يزيد عدد التطبيقات المتاحة في الأب ستور للماك. وكجزء من هذا المشروع أبل متوقع تعلن عن تطبيقات مستقلة للماك، تطبيق أبل ميوزك منفصل، تطبيق بوكس، تطبيق أبل تي في، وتطبيق بودكاست، كلها منفصلة عن الآيتونز. راح يصير تستخدم الآيتونز فقط لنقل الملفات من الماك للآيفون أو الآيباد أو العكس. أحد الميزات القادمة أيضا للماك هي إمكانية استخدام الآيباد كشاشة خارجية، بمعنى أنك تشتغل على تطبيق على الماك وترسله للآيباد، وممكن تكتب عليه إذا الآيباد يدعم الأبل بنسل ويظهر الرسم على الماك. أيضا في خاصية راح تحل مشكلة مزعجة جدا لأصحاب الماك، اللي هي إمكانية لصق النافذة في الجزء الأيمن أو الأيسر من الشاشة نفس ما هو موجود في الويندوز. الميزة هذه طال انتظارها جدا من أصحاب الماك. أيضا متوقع نقل ميزة سكرين تايم، اللي زي ما قلنا يقدر من خلالها الآباء يتحكموا في الوقت اللي يقضي أبنائهم على الجوالات إلى الماك. أيضا متوقع إدخال تأثيرات الآي مسجز، البالونات والأشياء الأخرى برضو للآي مسجز على الماك. أحد الميزات المتوقع إعلانها أيضا هي إمكانية استخدام ساعة أبل كموثق أثناء عمليات البيع أو كلمات السر. حاليا ممكن تفتح الماك كلمة سر الماك عن طريق ساعة أبل، ولكن في التحديث الجديد ممكن تقدر تشتري عن طريق ساعة أبل تستخدمها نفس ميزة التاتش آي دي. بالنسبة للاسم المتوقع يطلق على التحديث، حتى الآن ما في اسم معين، ولكن هذه قائمة بالأسماء المتوقع أنها تطلق على التحديث الجديد. عادة أبل تستخدم أماكن طبيعية في كاليفورنيا مثل الشواطئ أو الجبال مشهورة أو صحراء مشهورة أو مدن مشهورة، وتطلق أساميها على أنظمة التشغيل الجديدة. فقد يستخدموا أحد الأسماء الموجودة في القائمة هذه، وممكن يستخدموا اسم آخر. طبعا نفس الشيء اللي قلناه على نظام التشغيل الجديد للآيفون والآيباد، نظام تشغيل الماك الجديد راح يتم الإعلان عنه يوم الاثنين القادم إن شاء الله، ولكن لن يكون متاح للمستخدم العادي إلا في فول 2019، في خريف 2019، يعني حول سبتمبر أو أكتوبر من هذا العام إن شاء الله. أيضا من الأشياء المتوقع الإعلان عنها هو نظام تشغيل جديد لساعات أبل. أهم الأشياء المتوقع أنها تكون في هذا النظام هو متجر خاص بساعات أبل في الساعة نفسها، بمعنى أنك تقدر تنزل تطبيقات للساعة من نفس الساعة. وراح يتم أيضا الإعلان عن تطبيقات جديدة من أبل للساعة، مثل تطبيق دوس. التطبيق هذا راح يكون للأشخاص اللي يستخدموا أدوية عشان يذكرهم بمواعيد الأدوية. أيضا متوقع يتم الإعلان عن تطبيق آلة حاسبة خاص بساعة أبل،
وتطبيق لتسجيل الصوت، وأيضا تطبيق للكتب الصوتية. ومتوقع أيضا يتم الإعلان عن وجوه جديدة لخلفيات الساعة. في شائعات كثيرة عن إمكانية الإعلان عن ماك برو جديد أو ماك بوك برو جديد، ولكن حتى الآن أغلب المصادر تقول أنه شركة أبل ما هي جاهزة بالأجهزة هذه، لذلك غالبا لن يتم الإعلان عنها في المؤتمر. في الختام، كيف الواحد ممكن يتفرج على مؤتمر أبل؟ المؤتمر زي ما قلنا راح يكون يوم الاثنين القادم إن شاء الله 3 يونيو الساعة 8 بتوقيت مكة المكرمة، وراح أترك رابط للمشاهدة في خانة الوصف الديسكريبشن تحت، وأيضا في حسابي في تويتر، لذلك لا تنسوا تتابعوا حساب تويتر وحساب الانستغرام اللي أيضا راح يكونوا في خانة الوصف تحت. في الختام، إذا عجبكم المقطع عطوا لايك وشير، ولا تنسوا تدعموا القناة بالسبسكرايب. شكرا على المشاهدة، نشوفكم المقطع الجاي إن شاء الله. السلام عليكم.